عالسلامة، مرحبا بكم، رجع لكم في réaction جديدة وال track جديد مزكى هبط. ربي يفضل صاحبي توفيق، هو اللي بعث لي ال track في ال privé. donc بوقالة track اسمه ميسي. donc حاجة باهية وحاجة خايبة. الحاجة الباهية انه بوقالة هبط track جديد، حاجة خايبة انه اسم ال track ميسي. donc قبل ما نبداو اكيد صليوا على النبي. يا اخواتنا فلسطين ربي معاهم، ربي يخبرنا الناس عايشين فيها. abonnez-vous في اليوتيوب، تلقى كل شيء description. مرحبا بك في الانستغرام ديفا.reaction. نحاولوا انه نعملوا contenu مختلف هذيك. donc من غير ما نطول عليكم، ماذا يخبينا بوقال وعلاش اختار اسم ال track هذايا؟ let's go. Yo, it's Defa coming through the screen. Rap reaction slick, just like a movie scene. Bar so tight, analyze the flow. Catch the metaphor, see how the words glow. ضحكة بركة، ياسر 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 مهبول. اي لقصونا اساجد فلاتي جازنا الزنقة غنوقات جيم كله مالك فانكو جالوك طريش بيهم كيف ليكس مخير فيهم لاصق باغي غالوكال اي اكسيت بروش مكسيكن او كالم اوكا جينك ديفيرنت احنا كبرنا اوكا تلقى تشوف حب احنا اللي احنا مصطفى كوكا كولا. اوكي كان ريلودد. عرفت ال فاصون يختار انه يربي بها، انه يعمل البار ويتنفس، فهمت؟ نتاع معناها البار تسمعه يعطيك ال un seconde deux secondes امل في البار، معناها يوصل لك، مش كي نتاع ماهوش مش ديليفري ورا بعضه والا في structure معينه، معناها بار ولا يكمل ال rime ال lazy accent نتاعو ويقص. لقصونا اساجد فلاتي جازنا الزنقة غنوقات game كله مالك فانكو جالوك طريش بيهم كيف ليكس مخير فيهم لاصق باغي غالوكال. اوه اوه مخير فيهم لاست باغي local. اكسيت بروش مكسيكن او كالم اوكا جينك ديفيرنت احنا كبرنا اوكا اي تلقى تشوف حب احنا اللي احنا مصطفى كوكا كولا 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 في دالوكا طوطو بيني بيني ديما لو. شقت الزبي شقت الزبي كوكا كولا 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 في دالوكا طوطو بيني بيني ديما لو. قوة الزيت اللغزة ديما الو خدم دمي بارد شفر اللون جبانة بيضة طيبة وخضرة غفلوكان لو ديما فوق غاب الكوكو وخا جايب الكو في الاسرة ديما ادفعك بوبو. اوه انتي سيستيم صاحبنا بوقال. وخا جايب الكو في الاسرة ديما ادفعك بوبو جايب رامبو راك نصوبو كلشي صوفو طاف 14 كوكو دور نتسقر جايب بيبي شي مكسي طاف 14 كوكو دور نتسقر. نيكو الصقور، شكون الصقور؟ هل انه يعني juste هكاك نيكو الصقور بجملة عادية معناها كحيوان، ولا فما بلاصة ولا عبيد يعني كيما نقولوا يشبوا لهم بالصقور؟ الكليب فكرة الكليب تحسه انسان مع overdose مع اصحابه وقاعد هكاك نتاع هاو ياكل في الحشيش، هاو مرمي روحه في الواحد ويغزل كاميراتك بتاع ياسر بسايكو طفل. امتركة عايز كلهم كلنا احنا سراولة المكسي صالح حفرنا كي ميسي كما دير انت اسي رطيطة بكتراب انت سكسي من نهار جينا حنا يا جلدة بابا. قالوا انت كيفاش ترابي انت سكسي كتسمعوا قودة فليكسي بابا ماكسي. دابا كتشوفوها معايا قوادة في الليكسيك. كيقولوا راه صلح وفرنا راه حنايا كماسي. كيعيروا في برج العادي يسلموا نفاسين. أي. مازين ما عادش كيكبنوا لهم تقول عشراني الموت ومداروا لهم اصاحبي فارم فيهم ما عادش كبر عليهم باش في عينيهم في عينيهم كحباس مرا كنبيعو دوك الكرو اللي كتعناو بيهم وما حنا غير كنسدو بيهم تكبا فيك كيزحمونا حيت دايزة فيهم تسكي غابا بيل بيل زويطة مصايب رابيل. Bro شوف اكيد فما مشكلة نتاع فاهم، خاطر اللهجة مازالت لهجه بال façon هذايا صعيب عليه، خاطر فما عرفت كيما نقولوا الصوت فيه des effets مش pur، والصوت ما والكلمات ماهمش واضحة بالنسبة لي. اكيد اي انسان مغربي باش يحس الكلام عادي وسهل، ما انا لو فرضنا باش نعمل مش مقارنة، ال façon de انه يرابي بيها مش كيف مسلم ولا مش كيف بوز ولا مش كيف ما نعرفش انا برمودا. فما عباد يترابي تربي بالسياسة، انا نفهم الكلمات هو يرابي بالسياسة، اما façon انه فما برشا جرا، فما برشا فهمتوا، فما اللي يخلي الكلام مش pur. Okay باش نقعد نقرا في ال subtitles باش يفوتني البا، donc فما décalage صحيح هذا تفهمين فيه، mais ال vibe mais هو خاطر مستانس بوقال نوعا ما، خامس سابع سادس ولا سبعة track اللي حكيت عليه البوقال، donc ماشي فاهم النسق، اما باش نعاود البار صعبت عليا. الفقراء double طاف غمضوضنيكم مش ال track هذا العفو على الكراك. الفقراء double طاف غمضوضنيكم مش ال track هذا العفو على الكراكات. ترى غكاك اللي تشرو جورتو تمرق عادي ولا سميتو الرابادي حكمنا ربا فهمتو ما فرقها مرض بشي هاد الارقام. نلعبو في بوفلا تاكل طاف جرو اي تجري انت ورايا عرقان باغي دير في الطريق انت عرقانة وانا مقرقاب وزيد انت في كراي واخا قالوا لي موت الشراي واخا قلبي بارد بيبي ميكسي انتريكا عايز تقول لهم كلنا حنا سراولة الماكسي صالح وفرنا كي ميسي كاع ما دير انت اسي رطيطة بكترة انت سكسي من نهار جينا حنايا تال دابا باقي كتسمعوا قودة في الليكسيك بيبي ميكسي راه دابا كتشوفوها معايا قودة في الليكسيك كيقولوا راه صالح وفرنا راه حنايا كي ميسي كيعيروا في برج العادي يسلموا نفاسين. Bro لازم يمثل، لازم فما شكون يكتشف فيه وعيط له في فيلم ولا في série. Psychopathe نتاع الراب المغربي spécial. عرفت كي نتاع الحق نتصور انه طبيعته هكاك، معناها مش يفيكي على العباد خاطر باين، معناها مش كي ساعات تفهم حاجة fake تحسها، اما لا سيد ياسر real هيك هو طبيعته، وهو بالحق طبيعته تخليه انه يكون spécial، معناها impossible باش تقول بقال يعاند في شكون ولا يعاند في style شكون، لا style و هو اللي يخليه قاعد يجروابي بسرعة وعنده ال fan base نتاعو انه جاب فاستو. هذيك هي ال point، انه تو وصلنا لمرحلة عباد كل copier coller، يا باش تلقاه عرفت ال classe اللي يحكي lyrics كاسحين ويعاند في des références اخرين، والا اللي تلقاه يحكي ياسر bling bling وفلوس، والا الاخر يحكي على ال weed والشيخة انك تكون. اما ليت كي تسمع الغناء كان تحط اي صوت انسان تعرف اللي هو كيف هنا فما حالك تسمع ال lyrics وحدهم تقول هذه كتيبة بوقال، تقسيمات بوقال، تفرج في الكليب تفهم المربوط بال lyrics نتاعو هو، donc حاجة ياسر spéciale. بوقال track اسمه ميسي، donc كنا نوصل لاخر réaction اكيد ما ركزتش برشا على ال lyrics، نتاسف، ان شاء الله نحاول نحسن اكثر في فهم اللهجة المغربية. كل سنة لاخر réaction قبل في réaction اخرى. الى Hit that subscribe, don't forget to tap for bar so hard, never miss a snap.